احتضن مركز المسلم الجديد العديد من المسلمين الجدد، حيث يتوافد إليه الصائمون بشكل يومي طيلة أيام شهر رمضان المبارك لتناول الإفطار. ولم يكتفي المركز بالإفطار فقط، بل يقدم مادة علمية للمسلمين الجدد لتعليم الصلاة والقرآن وأمور الدين نظريا وعمليا. وكان هذا الإفطار فرصة كبيرة لتعريف غير المسلمين بالإسلام، مما نتج عن الدخول في الإسلام لمختلف الجنسيات. وقدم المركز محاضرات مسائية مفتوحة في المنطقة الرئيسة لتجمع العمالة الوافدة، كما قدم أيضا 5 رحلات للعمرة في لغات مختلفة. كان هذا تقريرا لما بذلتموه وقدمتموه، وتظل أبواب الخير مفتوحة تنتظر المبادرة بدخولها، ويبقى في الإنسان مهما كانت ديانته بذرة خير تنتظر أحدا ليسقيها.